عايزين نعرف مع بعض الصندوق ده فيه ايه. تابعوني لاخر الفيديو عشان نعرف الصندوق ده فيه ايه. جديد مع مروه من اسكندريه، عروس البحر الابيض المتوسط من شركه اورفليم. النهارده فيديو جديد، وهوريكم منتجات شركه اورفليم على الطبيعه، وهنفتح مع بعض الاوردر الزغنطوط ده من شركه اورفليم. يلا بينا نشوف الصندوق ده ايه المنتجات اللي فيه، ونعرف كمان كيفيه استخدامه. بسم الله الرحمن الرحيم، يلا نفتح مع بعض. اول حاجه انا معايا الفاتوره بتاعتي اللي بتجينا من الشركه مع الاوردر بتاعنا. انا معايا برفانات رجالي وحريمي. اول حاجه هبتدي بالبرفانات الرجالي. عندي اودو تواليت اكلا هوم سبورت، ده حلو جدا البرفانه دي. 75 ملي بالاخشاب المائيه والفلفل الوردي. ريحتها حلوه جدا وثابته قوي وبتقعد وقت طويل في الهدوم. وبجد انصحك انك تقتنيها لو انت بتسمعني. معايا كمان اودو تواليت سول، دي 100 ملي. برضو اودو تواليت سول دي حلوه جدا بالباتشولي والكزبره والبرجموت. دي 100 ملي. برضو ثابته جدا وريحتها حلوه جدا. فانا كده معايا برفانتين رجالي اودو تواليت حلوين جدا. لو رجل بتسمعني بجد روايحهم حلوه وانصحك انك تستخدمهم. لو بنوته بقى هاتيهم هديه لباباكي، جوزك، خطيبك، اخوكي. برفانات حلوه وقيمه وتناسب اي وقت للاستخدام. طيب انا معايا كمان برفانات حريمي. انا عندي اوتو تواليت اكلا فام، دي حلوه جدا. 50 ملي. دي برفانه رجالي بناتي حلوه قوي بالفواكه الحمضيه والشرقيه، خاصه الماندرين واوراق الياسمين. ريحتها حلوه جدا جدا جدا، وكمان فيها خشب الصندل. اي حاجه فيها خشب الصندل تبقى ريحتها واو بجد. 50 ملي. ريحتها هاديه كده وشيك قوي في نفسها، لان دي من برفاناتي المفضله برضو في شركه اورفليم. معايا كمان يا بنات سبراي بوسس. السبراي ده فيه البرفيوم بتاعته. السبراي ده 75 ملي بنفس ريحه البرفيوم بتاعته، ونفس طبعا ريحه الكريم برضو اللي بيبقى كريم معطر للجسم. دي حلوه جدا بالباتشولي والاناناس. وبتقعد وقت طويل، ما يغركوش ان هي صغنطوطه كده، بس لا ريحتها بجد ثابته جدا وبتقعد وقت طويل في الهدوم، وبتقعد وقت طويل وحجمها صغنطط جدا، ينفع كمان نحطها معانا في شنطه ايدينا. فدي كده كانت البرفانات الحريمي والرجالي معايا. معايا كمان حاجات كتيرة. كان معايا كمان سبراي جورداني جولد، دي حلوة جدا برضو بنفس ريحة البرفيوم بتاعتها وبنفس ريحة الكريم بتاع الجسم. وليهم برضو كمان عايزة اقول لكم ليهم كمان رول اون. فانا كده كان معايا سبراي 2 بوسس وجورداني جولد، دي حلوة جدا بالورود والازهار. و75 ملي. طبعا البارفان بيبقى 50 ملي، السبراي 75 ملي. كان معايا كمان يا بنات ميك اب برضو، ومعايا برضو ماسكارا برضو. تعالوا كده برضو نشوف مع بعض. كان معايا الماسك الليلي من نوفيتش، ده حلو جدا 50 ملي. بتستخدميه، قلنا كيفيه استخدامه. هنزل لكم لينك الفيديو بتاع الماسك الليلي بتاع نوفيتش. هو عامه انتي بتستخدمي الروتين اليومي عادي جدا بتاعك بالليل بقى قبل النوم كده، بعد ما استخدمتي الغسول المخصص لبشرتك واستخدمتي كريم العين وكريم الليل، هتبداي توزعيه على كل الوجه ما عدا منطقه العينين. وهتسيبيه وهتنامي بيه. ايوه هتسيبيه وتنامي بيه، لان هو ماسك ليلي زي الكريم الليلي بالظبط. هتقومي الصبح ان شاء الله هتلاقي بشرتك متغيره فرق 360 درجه بجد بجد. هتلاقي بشره نضره، بشره فيها كده نضاره واشراق. طبعا اي حد يعني بشرته مجهده، مش نايم كويس، عندك مناسبه، عندك ايفنت مهم، انصحك انك تستخدمي الماسك ده. حلو جدا جدا جدا. ولو انتي عروسه طبعا لازم يبقى معاكي في مقتنياتك لليله العمر
وللحياه الجديده ان شاء الله اللي مستنياكي. فبجد الماسك ده تحفه جدا جدا جدا. انت بتستخدميه قبل النوم، اما بتقومي الصبح تشطفي بشرتك عادي جدا، وبتبداي في استخدام الروتين بتاعك اليومي العادي جدا لبشرتك. تعالوا نشوفه مع بعض على الطبيعه. انا عندي الماسك بتاعي، طبعا العبوه شكلها تحفه جدا جدا جدا. 50 مللي بتقعد معاكي والله بجد يعني ماكسيموم، يعني حوالي من 4 ل6 شهور حسب استخدامك. احنا قلنا ان احنا بناخد المقدار اللي احنا محتاجينه بس، يعني ما تاخديش كميه كبيره، لا هي نقطه بسيطه جدا هتغرق البشره، لان البشره قلنا بتاخد الحاجه اللي هي محتاجاها، وبقيه الكميه هي بتتهدر. فانتي يعني بلاش، لازم نستخدم الحاجه بتأني. اهو ده شكله من جوه، ريحته حلوه جدا، ملمسه حلو جدا على البشره، سهل الامتصاص، بيمتص بسرعه جدا جدا جدا. اهو سهل الامتصاص بجد اهو، ولا كاننا حاطين حاجه، البشره امتصته في ثواني بجد. هسيب لكم تاني لينك الفيديو بتاع ماسك الفيج الليلي ان شاء الله في صندوق الوصف. كمان كان معايا بودرة التلج دي من لاف ناتشورال، دي حلوة جدا بخشب الصندل، 100 ملي. دي للحصول طبعا على بشرة ناعمة وجافة. طبعا هي مغلفه، بس ريحتها باينه لان انا عارفه ريحتها لان انا بستخدمها. فهي اللي بخشب الصندل دي حلوه جدا جدا جدا. طبعا كلنا محتاجينها في الجو الحر اللي احنا فيه ده. طبعا بعد يعني ما بتاخدي شاور عادي يعني بتاخدي منها كده لمسات بسيطه كده على البشره، على يعني على مثلا الرقبه، على الايد. بتحسي ان بشرتك جافه كده وناعمه في نفس الوقت، وهتحسسك بانتعاش. وطبعا الباودر دي يعني حلوه جدا في فصل الصيف، يعني بجد استخداماتها حلوه جدا في فصل الصيف، ليها استخدامات كتير قوي. ينفع كمان تعملي منها ماسكات للبشره بميه الورد. ان شاء الله هبقى اعمل لكم ماسك قريب للبشره بميه الورد، وهستخدم فيه برضو الباودر دي اللي هي من لاف ناتشورال من منتجات اورفليم. عندي كمان انا عندي يعني حاجات كتير. عايزه اقول لكم ان انا معايا البرايه دي حلوه قوي من شركه اورفليم، حلوه قوي البرايه دي لبري اقلام الكحل يعني الرفيعه والتخينه. كان في شكوى جات لي وانا قلت لهم يا جماعه الحل اهو. الناس يعني اكيد ان شاء الله باذن الله هتكون تسمع الفيديو بتاعي. اهي البرايه امورايه اللي انا قلتلك عليها. البرايه دي فيها الجزء ده لبري الاقلام التخينه، والجزء ده لبري الاقلام الكحل الرفيعه. وطبعا البري هيبقى هنا، وهيبقى سهل جدا انك تستخدميه وتقلبي مثلا البري وترجعي تقفليها كده تاني. وكمان يا سلام، يعني انا النهارده معايا القلم ده كان مطلوب مني. القلم ده المزدوج من ذا وان، ده درجة البلوند، ده قلم حواجب. انا عندي الناحية دي بلوند لشعر الحواجب كده، بتحطي لون بسيط كده، بتوزعيه كده بشكل عشوائي على شعر الحاجب، فبيدي لوك طبيعي. وعندي الناحية دي لونها بيج او ذهبي، بتوزعيه تحت شعر الحاجب، فبيدي كده ضي بسيط جدا. طبعا القلم ده انا كنت جايباه لعميله، فقالت لي انا مش عارفه ابريه، فانا قلت لها البرايه بتاعته موجوده عندنا في شركه اورفليم. قالت بجد؟ وازاي برايه وهيبقى هو تخين كده؟ لا والله اهو بصي، يعني اهو لو هنستخدمه اهو في الكبيره اهي هيدخل اهو وهيبقى. فاهي الشكوى محلولة يا جماعة اهي، ولا شكوى ولا حاجة، لا كل حاجة ليها عندنا حاجة. فانا قلت يعني يا جماعة اللي ياخد اي منتج من منتجات مش عارف يستخدمه ازاي، قلم زي ده انا استخدمته مش عارفة ابريه، لا في براية ليه. فكل حاجة عندنا يعني ليها حل وليها يعني ليها حل. كل حاجة عندنا ليها حل. فدي البراية اهي. والناحية التانية الاقلام الرفيعة
زي قلمة الكحل اللي هي بتبقى مزدوجة. هدور لكم على القلم المزدوج. انا يظهر ان انا طلعته اهو، طلعته مع الفاتورة اهو. القلم الرفيع ده كان برضو قلم كحل من اون كولر مزدوج اهو يا بنات اهو. الزغنطوط ده رفيع هيدخل في الناحية دي. طبعا مش هعرف استخدم الحاجات دي طبعا لان هي بتاعت عملاء. يبقى هي البرية الساحرة دي. وده قلم اون كولر، ده مزدوج حلو جدا. ده يعني قلمين في قلم واحد. انا الناحية دي اللون الاخضر، ياريت يكون باين معانا على الكاميرا، والناحية التانية لونه تركواز برضو حلو جدا. انا ينفع استخدمه زي ايلاينر وينفع استخدمه كقلم كحل جوه العين او على طرف العين من تحت كده بطريقه معينه وتسيحيه بفرشه الشادو فبيبان شادو كده لوك طبيعي وشكله حلو جدا. وده طبعا لون اخضر وتركواز طبعا بيتناسب كتير في فصل الصيف اللي احنا فيه فبيدي شكل حلو قوي. كمان كان معايا نوعين ماسكارا. انا عندي من ماسكارا 5 in 1 من وندر لاش من ذا وان. الماسكارا دي حلوه جدا جدا جدا، عايزه اقول لكم حلوه قوي، من احلى الماسكارات بجد اللي عملتها شركه اورفليم. انا عندي كمان دي ماسكارا عاديه. دي بقى الماسكارا من ذا وان برضو 5 in 1 وندر لاش، بس دي ووتر بروف ضد الميه. الناس اللي بتعاني ان الكحل والماسكارا بتسيح من عينيها في فصل الصيف ودرجة الحرارة اللي احنا فيها دي، والناس اللي بتقول انا عايزه انزل البسين او البحر وانا حاطه ماسكارا، الماسكارا اهي يا جماعه دي ووتر بروف من ذا وان، لكن دي الماسكارا العاديه. الماسكارا دي هوريها لكم من جوه، هوريكم الماسكارا دي من جوه وهوريكم العرض اللي كان نازل معانا الشهر ده، هوريه لكم اهو. الماسكارا اهي هي حلوه جدا، الفرشه فيها كده كيرف كده حلو قوي، بيدي توزيعه حلوه قوي للرموش، يا ريت تبقى باينه معانا. احنا قلنا الناس اللي عينيها واسعه بتحاول تمشط الرموش على ناحيه الجوانب، ده يعني بيخلي العين واسعه بس مش اتساع بقى ايه مش لذيذ. طب الناس اللي عينيها ضيقه بتنشط الرموش لفوق بطريقه كده لفوق عشان تدي طول وكثافه للرموش، فده هيدي اتساع بجد للعين. وعايزه اقول لكم ان الماسكارا دي مش بتكتل حركه الرموش. في ماسكارا بتلاقي الرموش لازقه في بعضيها، لا الماسكارا دي بجد بتوزع الرمش بطريقه حلوه جدا، بتملى كل العين، فبجد بتدي لوك حلو قوي للعين. انا العرض ده كان نازل معايا الشهر ده، كان عرض طبعا واو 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 بجد يعني. انا جبت منه عرضين كان معايا محدد العين. انا كان معايا الاول الماسكارا دي، لو احنا جبنا الماسكارا دي من ذا وان 5 in 1 وندر لاش ووتر بروف، لو انتي اخدتي الماسكارا دي هتاخدي عليها القلم ده من ذا وان محدد العين ستايلو من ذا وان، ده حلو جدا جدا جدا، هتاخديه هديه عليها. العرض ده انا كنت جايبه منه عرضين، اظن طبعا عرض حلو جدا جدا جدا. الماسكارا دي انا وريتها لكم على الطبيعه، وريتكم الماسكارا بجد زيها بالظبط، بس دي العاديه لكن دي الووتر بروف ضد الميه. هوريكم قلم العين ده حلو جدا، ايلاينر ده فرشته للناس قلنا اللي مش بتعرف تحط ايلاينر بالايلاينر اللي بتبقى قلم ايلاينر فرشته ايلاينر، لا ده قلم اهو. بصوا السن بتاعه قلم عادي جدا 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 وفي نفس الوقت هو قلم ايلاينر. بصوا السواد بتاعه حلو جدا جدا جدا. طبعا تقدري تتحكمي في السمك اللي انت عايزاه، عايزه يبقى خط تخين خط رفيع زي ما تحبي، حلو جدا. اظن يعني اورفليم ملبيالكم كل الحاجات اللي انتوا نفسكم فيها. كمان كان معايا يا بنات كريم ذا وان، من كريم ذا وان A to Z، كريم ذا وان A to Z. اللون ده هو اللون ده البينك، فانا هفتح لكم اللون البينك بتاعي.
احنا قلنا الاي تو زد ده كريم مصحح لعيوب البشرة. بيدي يعني بيغطي كل عيوب البشرة وبيوحد لون البشرة. اللون الروز ده لان هو نازل منه 3 درجات. الروز ده لو انت عايزة تحصلي على بشرة فاتحة، بشرة فيها اضاءة طبيعية، اللون الروز ده هيديكي اللوك ده والشكل ده. تعالوا نشوف مع بعض لونه. دي درجة البورسلين على فكرة. عايزه اقول لكم ان معظم الحاجات اللي احنا بنستخدمها بتبقى درجه البورسلين للناس اللي هي بشرتها يعني تقريبا لون بشرتي، اللي هي بتبقى يعني مش بيضة قوي ومش خمريه قوي، فدرجه البورسلين بتبقى حلوه قوي معاهم. لو في حد استخدم درجه اغمق، فيا جماعه احنا قلنا لازم ان انتوا تقولوا لنا مثلا لون بشرتك، نوع بشرتك. يعني ده ما الروز ده ما ينفعش البشره الدهنيه. البشرة الدهنية ليها النوع المحدد بتاعها، عشان الدهون يعني ما تسحش بقى ويبان بقى ان البشرة دهنية. فالاي تو زد النوع هو فيه نوعين تانيين. في نوع للبشرة الدهنية هو بيقضي على الزيوت اللي بتفرزها البشرة الدهنية فما بتبانش في الميك اب. فهو بيغطيها وبيخلي شكلها كويس. فاحنا طبعا لما بنستخدم ميك اب او منتج علاجي بنستخدمه عشان نداري العيب اللي موجود عندنا في البشرة. مش هنستخدم حاجة هي مش للحاجه اللي عندنا، فطبيعي هتدينا افكت او تاثير سلبي، وبعدين نرجع نقول المنتج مش كويس، المنتج لا. يا جماعه لازم احنا نعرف الاول بشرتنا نوعها ايه، محتاجه ايه، عشان نقدر فعلا نشتري المنتج المناسب ليها. اهي درجه البورسلين حلوه قوي. آه مش لازم ان احنا نجيب درجة فاتحة وانتي بشرتك فاتحة فتجيبي افتح منها عشان تبقي بيضة قوي، فهيبان فعلا ان انتي يعني مش دي درجة بشرتك وهيكون الشكل مش لذيذ. فلازم انتي لما تستخدمي حاجة تبقي مستخدمة حاجة مناسبة لبشرتك. عندي كمان ايه تاني يا ربي؟ عندي آه صابونة سلك بيوتي، دي حلوة جدا. الصابونة دي 100 جرام، انا كنت جايبة عدد 2 منها. دي حلوة قوي الصابونة دي. الصابونة دي بخلاصة التوت الابيض، دي بتساعد على تفتيح البشرة، بتقلل من تغيير اللون وبتساعد على تفتيح البشرة. بصوا شكلها لذيذ قوي من جوه وريحتها بجد حلوة قوي قوي قوي. توت توت توت، بس توت ابيض مش توت احمر. روجات اون كولر المات كان نازل الشهر ده المات. انا عايزه اقول لكم ان روج اون كولر ده حلو جدا، المات والكريمي. المات كان نازل شهر السبعة. الكريمي نازل شهر 8 ان شاء الله درجاته. ونازله الوان مانيكير من اون كولر بجد تحفه جدا جدا جدا. انا نازل معايا بقى، كان نازل معايا المات. انا معايا درجتين على البينك ودرجة على البيتش على الخوري اهي. بصوا يعني الوان حلوه جدا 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 وتناسب فصل الصيف اللي احنا فيه. وعايزه اقول لكم ان الروج مده ثباته في الشفايف والله بجد يعني اكتر من 8 ساعات بجد عن تجربه. ومش بيشقق الشفايف خالص نهائي. يعني هتقولوا مات بيشقق بقى وهو مش كريمي مفهوش لمعه، لا والله خالص يا بنات. لا بجد هو حلو جدا. انا عندي ده بقى الخوخي حلو قوي برضو. الناس اللي هي بتقول البيج مش بيليق عليها وكده، بجد الدرجة دي انا من الناس البيجات مش بتليق عليا نهائي، ببقى نفسي احط درجات بيجات واورانجات. فالدرجة دي حلوة جدا تناسب ناس كتير قوي، حلوة قوي الدرجة الخوخي دي. دي كانت روجات اون كولر. بنات كان معايا جورداني جولد البلاشر بتاعه. انا معايا درجة البرونزاج فروزات برضو. اهي العبوة شكلها حلو جدا من جوه. الاسفنجة ينفع نحط بيها البلاشر، في ناس بتستخدم بيها وفي ناس لا. انتي دلوقتي الدرجات معانا يعني 3 درجات. روز
وبرونزاج فاتح وغامق اللي هي الدرجات الذهبي والبنيات. انا ينفع عادي احط الروز كبلاشر عادي في الغطا كده، احط كام كرايه منه حبيبات اللؤلؤ دي، واحط كده البلاشر الروز. وينفع احط البرونزاج ده لو انا عايزه يبقى انا حاطه بلاشر على برونزاج او على بنيات او على خوخي، بيبقى شكل حلو قوي. وينفع كمان تستخدمي منها الكرات انك تعملي منها هايلايتر لبشرتك. وينفع برضو تستخدمي منها الكرات الفاتحه اللي هي على ذهبي، ينفع تعملي منها هايلايتر للبشره، فليها كده استخدام. طبعا اي حد بيحب الميك اب هو عارف يفنن في الميك اب ازاي. كان معايا كمان يا بنات اخر حاجات بقى كانت معايا. كان معايا اتنين سلك بيوتي، ده جل حلو جدا، بتحطيه على البشرة. ده جل لإزالة الشعر، ده 150 ملي، بيقعد معاكي وقت طويل جدا. ده جل بتحطيه على بشرتك. لازم البشرة تكون مبللة او رطبة، يعني فيها مية كده بسيط، يعني انتي بتشطفيها بالمية ومش بتنشفيها. وبتقومي طبعا بتاخدي منه كده نقطة بسيطة قوي. هو لونه روز كده من جوه وريحته حلوة جدا اهو، ريحته حلوه قوي بجد اهو. بتحطيه كده على بشره مبلله، وبتبدأي باستخدام الشفرات. الجل ده بيقعد معاكي وقت طويل، 150 ملي، بيقلل نمو الشعر، وكتر استخدامه بيبطئ نمو الشعر. فكده يعني انتي حاجه حلوه قوي مستخدماها. كمان معايا الشفرات بتاعتها. انا بيبقى معايا شفرات حلاقه 3 ب3 امواس، بتبقى سهله قوي انك تستخدميها، بتقعد معاكي فتره طويله. وقت ما هي طبعا يعني كل شفره ليها استخدام معين. طبعا اما تيجي تستخدميها بترشيها بالكحول وبتستخدميها، وما بتخلصي برضو بترشي عليها الكحول وبتنشف وبتغطيها بالغطا بتاعها عشان ما يجيلهاش اي بكتيريا. وبتقعد فتره معاكي، طبعا بتقعد فتره حلوه جدا، يعني ممكن كل حد طبعا حسب استخدامه. فانتي ال3 شفرات هيقعدوا معاكي وقت طويل جدا، وهي بشمع العسل كمان، فبتخلي يعني ازاله الشعر سهله جدا، وما بتسببش اي جروح للبشره. فدي حاجه حلوه قوي لاي حد عايز منتج طبيعي وامن لازاله الشعر من شركه اورفلين. كده انا باقي معايا بس سيروم نوفيج من مجموعات نوفيج. انا عندي مجموعات نوفيج غنية عن التعريف، كل اللي بيستخدموها وكل اللي شغالين في شركة اورفليم عارفين مجموعات نوفيج يعني ايه. هي مجموعات حاصلة على براءة اختراع، مجموعات بخلايا الجذعية، معمولة من الخلية الجذعية، يعني بتعيد بناء البشرة من أول وجديد. أنا عندي طبعا كذا مجموعة. أنا عندي في مجموعة فوق ال25، فوق ال35، فوق ال40، فوق ال50. أنا كنت عاملة فيديو عن مجموعة نوفيج الإيكولوجين بلس 35 فوق ال35 سنة. هنزل لكم لينك الفيديو بتاع مجموعة نوفيج إيكولوجين عشان تعرفوا ايه المجموعة دي، استخدامها ايه، مكوناتها. انا عندي مكوناتها يعني في السريع كده، يعني باختصار كده شديد. كان عندي منظف وتونر، ده بتستخدميه لتنظيف البشرة. وعندي كريم للعين، وعندي كريم لليل وكريم للنهار. انا عندي من ضمن الخطوات بتاعه المجموعه السيروم. السيروم ده بيعزز ان انتي كريم الليل وكريم النهار البشره تستقبلهم كويس جدا. وطبعا يقوم بعمله ان هو المجموعه دي بتقوم باعاده الايكولوجين اللي احنا فقدناه في بشرتنا مع تقدم السن، عوامل نفسيه مريتي بيها. فالمجموعات دي حلوه جدا. طبعا السيروم ده من ضمن خطوات المجموعه، فانا قلت لكم كده باختصار عن المجموعه. فطبعا اللي عايز يشوف المجموعه كامله واستخداماتها يرجع يشوف الفيديو، هسيبه لكم في صندوق الوصف. المجموعه دي حلوه جدا، وكل مجموعات نوفاج حلوه جدا. بتغنينا عن البوتوكس، الفيلر، الحقن، بتقوم على توحيد البشره، القضاء على الهالات، القضاء على الخطوط الرفيعه. هي مجموعات مخصصه لكل سن وكل نوع بشره، فاحنا قلنا لازم نحدد نوع بشرتنا وايه اللي هي ايه العلاج اللي هي محتاجاه عشان نقدر نديها الحل والمنتج الصحيح عشان يجيب لنا الافكت والتاثير اللي احنا عايزينه. دي كانت الكرتونه بتاعتي،
واخر حاجة كان معايا الكيسة بتاعتي وكتالوج اغسطس. كل سنة وانتم طيبين، وفي عروض حلوة جدا مكملة، عروض عيد الاضحى المبارك. ان شاء الله باذن الله هعمل لكم فيديو عشان نشوف مع بعض العروض والخصومات والمنتجات الجديدة والمنتجات الهايلة في كتالوج شهر اغسطس. كل سنة وانتم طيبين، ويا رب يا رب يا رب الفيديو يكون عجبكم. ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش لايك شير سبسكرايب وتفعيل علامة الجرس عشان يوصلكم كل جديد من قناتي. عايزة تشتركي معايا في شركة اورفليم وتسجلي عضوية وتحصلي على الهدايا والخصومات والحفلات والسفريات وكل حاجة حلوة. هستناكي، وهسيب لك رقم الواتساب للتواصل معايا. هسيب لك كمان لينك تسجيل العضوية في صندوق الوصف. وان شاء الله باذن الله اشوفكم في فيديو جديد لمنتجات اورفليم. وما تنسيش كوني اجمل مع اورفليم. باي باي.